القرعه وهي سخونه كنزيرها مزيان وكنحطها على الوجه ديالها، كنحطها بحال هكا حتى كتبرد، عاد نقلبها. نتاكد بلي القرعه راه ما كتسيلش، كنقلبها على الوجه ديالها. السلام عليكم. في هذا الفيديو غنقدم لكم جوج ديال الانواع ديال المركزات ديال الحامض. عندي هذا المركز ديال الحامض اللي كيطيب، وعندي هذا المركز ديال الحامض بلا طياب. بالنسبه لهاد جوج ديال المركزات كيكونوا كقاعده ديال مجموعه ديال العصائر اللي غادي تشوفوهم معايا في القناه. وبالنسبه لهاد المركزات هادو كتحتفظوا بهم خارج الثلاجه، ما كديروهمش في المجمد، يعني كيبقاو غير في البلاكار على برا. تابعوا معايا الفيديو باش تشوفوا الطريقه والمقادير. بالنسبه للحامض كناخذوا هذا الحامض هذا اللي كتكون الجلده ديالو رقيقه وكيكون عامر بالماء، ما كنخلوش الحامض اللي كيكون ناشف. بالنسبه للحامض هذه هي القيسه ديالو ديال التخزين، لان حتى الثمن ديالو راه مزيان، راه في المتناول، وحتى الحامض راه في الجوده ديالو، راه الجوده ديالو مزيانه. عندي هنا بالنسبه للحامض كنكون غسلته مزيان وكنخليه كينشف، كنخليه كينشف ليله كامله حتى ما تبقاش فيه قطره ديال الماء، لان بالنسبه للمركز ديال الحامض اللي ما كيطيبش هذا كيكون حساس بزاف. بالنسبه للحامض من الاحسن عاد تغسلوه بواحد شويه ديال الخل، يعني كديروه في واحد الاناء وتغسلوه بالخل، ومن بعد كديروه كينشف حتى كينشف حتى ما تبقاش فيه قطره ديال الماء. ها هو راه عندي راه ناشف، غسلته البارح بالليل وخليته حتى ينشف مزيان، عاد كنبدي كنخدم به. وبالنسبه للحامض شي حبه اللي تكون خامجه ولا خامره ما كنديروهاش، كنحيدوها. ديما كناخذوا الحامض اللي كيكون صحيح وكيكون مزيان. بالنسبه للكميه ديال الحامض عندي هنا 5 كيلو ديال الحامض. بالنسبه للكميه اللي غادي نحك كنحك اكثر من نص ديال الكميه. مثلا عندي هنا 5 كيلو ديال الحامض، غادي نحك قياس تقريبا 3 كيلو، وغادي نقسمها على جوج لان غادي نوري لكم جوج ديال الطرق. بالنسبه للحكان ديال الحامض ما كنحكوش، ما كنجروش جوج مرات، يعني الحامض باش ما نجروش هذيك القشره البيضاء كندير غير جره وحده، غير بحال هكا. ديما كناخذوا غير هذه الطبقه هذه الصفراء. ديما كنحك غير الحامضه اللي كتكون صافيه، ما كنحكش الحامض اللي كتكون هكا القشره ديالو بحال هكا ولا مرشوش بحال هكا، يعني ديما كنردوا البال. الكميه اللي حكيتها كنعصرها. عندي هنا لتر ديال العصير ديال الحامض اللي عصرت، كندير لها 750 غرام ديال السكر. وعندي هنا الحامض اللي حكيت في الحكاكه الرقيقه. بالنسبه للحامض ما كتحكوش كاع الكميه كامله، شويه كتحكوها وشويه ما كتحكوهاش. بالنسبه للكميه ديال الحامض اللي استعملت كتبقى على حساب النوعيه ديال الحامض اللي استعملته، لان كل حامض وشحال كيخرج لكم. كاين الحامض اللي كيخرج لكم واحد الكميه كبيره ديال العصير الا كان فيه الماء، وكاين الحامض فاش كيكون ناشف ما كيخرج لكمش كميه كبيره. ما غاديش نعطيكم المقياس، يعني القياس بالقياس يعني ديال الكميه ديال الحامض، ولكن غادي نعطيكم القياس يعني بالمقياس ديال العصير. عندي لتر ديال العصير كديروا لها 750 غرام ديال السكر، وكتحكوا الكميه الكبيره ديال الحامض. ثاني بغيتو تحكوا الكميه اللي كامله كتقدروا تحكوا الكميه كامله. اول حاجه كنديرها بالنسبه لهذا لوزيست هذا كنزيد له السكر 750 غرام ديال السكر. هاد القشره ديال الحامض اللي حكينا هذا كيتخدم مزيان، غادي نخدمها انا باليد ديالي كيكون حسن، لان هاد لوزيست هذا كيطلق مزيان في السكر. فاش كتخدموه بهذه الطريقه هذه كتحكوه مزيان في السكر.
كنخدمو تقريبا واحد 5 ديال الدقائق، كتشمو حتى الريحه ديالو كيطلق الريحه مزيانه. صافي بعد ما خدمت السكر والقشره ديال الحامض كتلاحظوا حتى اللون ديال السكر كيولي صفر، كيتنسم مزيان. كنزيد العصير ديال الحامض، كنصفيه غير الا كانت فيه شي علفه باش ما كنزيدهاش. ودوك الجلود الغلاط حتى هما كنحيدهم. كنحركو مزيان وكنغطيه. نمشي معكم المراحل بشويه بشويه. بالنسبه للبنات يعني المبتدئات واللي ما عندهمش تجربه يعني في المركزات والعصائر، المركز الاول ساليته، كنمشي للمركز الثاني. عندي هنا الحامض اللي حكيت لو زيست ديال الحامض، عندي هنا العصير ديال الحامض اللي عصرت، وعندي هنا 800 غرام ديال السكر ديال سنيده. بالنسبه لهاد القشور ديال الحامض، بغيتو الحامض كامل كتحكوه ولا كتحكو غير نص ديال الكميه ولا كتحكو غير حامضات، ماشي مشكل، نتوما كديروا على حسب الرغبه ديالكم. صافي كنزيد هاد الكميه ديال السكر، درت 800 غرام. بنفس الطريقه كنخدموا هاد القشور هادو ديال الحامض، كنحكهم مع السكر. هي الحاجه شحال ما خدمتوها مزيان كتعطيكم نتيجه مزيانه. اي حاجه كتخدموها خص تعطيوها الوقت ديالها. كنزيد الحامض، بالنسبه للحامض كنصفيه لان مازال عندي فيه العظام وعندي فيه الجلود اللي كيكونوا غلاط. بغيتو تصفيوه صفيوه، ما بغيتوش ماشي مشكل. كنحركو مزيان. صافي عندي هاد المركز هذا الثاني، خليته حتى هو بكيله كامله حتى داب السكر ديالو. صافي هذا هو المركز الثاني اللي حضرت معاكم. ديما كنردوا البال من شي علفه، لان العلفه هي اللي كتعطينا المرونه في العصير. صافي هذا غادي نحطو يطيب. هنا العصير درتو فوق النار تقريبا غير واحد ربع ساعه، غير كيطلع الكشكوشه. هاد الكشكوشه هذه ديال الفوق كنحيدها. صفايه
القرعه وهي سخونه كنزيرها مزيان وكنحطها على الوجه ديالها، كنحطها بحال هكا حتى كتبرد، عاد نقلبها. وهذا المركز الاول صافي حتى هو خليته ليله كامله اللي خليته. السكر ديالو كامل دار. صافي هذا المركز هذا كنصفيه. اللي بغى طحنو بالنسبه لي ما كنطحنوش، لان صافي بالنسبه لهاد القشور هادو ديال الحامض يعني باتوا ليله كامله، صافي راهم كيبقاو مزيان في هذا المركز هذا. صافي غير كنصفيه. وبالنسبه لهاد القشور هادو ما كنضيعوهمش، كنعصر مزيان في القشور ديال الحامض. عمرتهم هنا في هذا الاناء هذا، غادي نديرهم في المجمد. هنا كناخذ واحد القرعه ديال الزيت اللي تكون مغسوله مزيان، كتكون معقمه، كنعمر فيها العصير. صافي القرعه بعد ما حمرتها كنسدها مزيان. بالنسبه للقرعي اللي ما كيتسدوش مزيان ما نديروش فيهم العصير، لان كيدخلهم النفس. من الاحسن ديما نديروا القرعه اللي كتسد مزيان. وباش نتاكد بلي القرعه ما كتسيلش كنقلبها على الوجه ديالها. كنزيرها مزيان. هادو هما جوج ديال المركز ديال الحامض اللي وجدت معكم في هذا الفيديو. هذا المركز ديال الحامض اللي ما طايبش، وهذا المركز ديال الحامض اللي كيطيب. بالنسبه لمكان التخزين ديما كنخزن في واحد البلاكار اللي كيكون بعيد على الضوء وبعيد على الرطوبه وبعيد على الحراره. بالنسبه للقرعه اللي حليتها كنديرها في الثلاجه وكتبقى لمده طويله. بالنسبه لهاد القراعي هادو ضروري يديروا القراعي اللي كيتسدوا مزيان، يعني ما يدخلهمش النفس. وبالنسبه للاواني ديال التخزين، الا كان عندكم هاد القراعي كتخزنوا فيهم، هادو ديجا ديال العصير راه كيتغسلوا مزيان وكتخزنوا فيهم. ولا كتخزنوا في هاد القراعي هادو اللي كيجي فيهم الكونفيتير، كتغسلوهم مزيان وكتخزنوا فيهم. بالنسبه للقراعي دائما ردوا البال. بالنسبه للقرعه اللي غادي نستعملوها ما خصهاش تكون مصديه. بالنسبه للقرعه اللي مصديه ما كنستعملوهاش. وبالنسبه للبلاستيك نحاولوا اننا نتفاداو البلاستيك، ما نخزنوش في البلاستيك. وحتى بالنسبه للتحضير نبتعدوا على البلاستيك وحتى على الالومنيوم، لان الحامض كيتفاعل. ديما نستعملوا الاواني ديال الزجاج. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديالي من الاعجاب ديالكم. وهكا كنجي لنهايه الفيديو. اي تساؤل عندكم خليوه لي في التعليقات. كنقول لكم بسلامه ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم.